السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة Creation by Fati. في هذا la vidéo هذا غادي تشوفوا معايا، هي ما غاديش نخدم، ولكن غادي تشوفوا معايا المعدات ديال canevas plastique، مشروع جديد اللي ساهل وما كيشدش الوقت بزاف، وممكن يكون مشروع ناجح ان شاء الله. اللي بغى يدير سيكان وغادي يبقى يبيع سيكان. المهم فيهم احجام متوسط. غادي تشوفوا معايا الفيديو شنو كنحتاجو في هاد السيكان هادو، شنو اساسيات وشنو الضروريات اللي غيخصنا. تابعوا معايا الفيديو حتى الاخير. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش les j'aime، les commentaires و abonner الى مازال ما تابونيتوش. المهم توكلوا على بركة الله وغادي نوريكم كل حاجة وشنو فيها. اول حاجة غادي نبداو بها هي ال canevas. ال canevas فيها الاشكال والانواع، هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا هنايا راه فيها اشكال وانواع. كاينه هاد البيضة هادي وكاينه الكحله، هاي الكحله غنوريها لكم. ها هي كيف كتشوفوا هنا، هذه هي الكانفا كحلة. هذا الحجم اللي كبير كتجي بهذا الشكل هذا. المهم هذا حجم كبير، وكاين نفس الشكل بحجم صغير. هو هذا الحجم الصغير ديالو كيكون بالبيض، ها هو باش تشوفوه مزيان. هذا الحجم الصغير، وكاين عاوتاني شكل اخر ما كيجيش بحال هكا، كيجي مستطيل، كيجي مستطيل، ها هو كيجي هكا مستطيل. كيجيو السيكان فيهم زوينين صغيورين ينتكين ديال الخرجات خفيفة. كاين هذا الشكل، وكاين عاوتاني هكا، ها هما شبكات، شبكة هنايا والجوانب ديالها هما هادو، ها هما الجوانب ديالها. كل شبكة كيكون الجانب ديالها كتجي من هنايا، كتجي هكا كتلصق في الجناب وكتجمع. المهم هادي بالنسبة للكانفا. كاينين هادو هما الاشكال اللي كاينين، وكتكون كاين عاوتاني كانفا اخرى كتكون زربيه كاملها كتباع بالمتر، وكتقطع نتايا عاوتاني على حسب شنو بغيتي فيها، كتبقاي تقطعي على حسب شنو بغيتي فيها. دابا غادي ندوزو لحاجة اخرى اللي هو الخيط. الخيط هو هذا الخيط، كيجي بهذا الشكل هذا، ها هو هنايا. هذا راه déjà كنخدم به، كيجي في الخدمة ديالو هكا، هانتوما كيف كتشوفوا معايا كيجي في الخدمة بهذا الشكل هكا. راه انا كنخدم فيه دابايا. من بعد ما سالينا الخيوط اللي غادي نحتاجو، هذا كيكون الخيط ديال بوليستر، كيكون خيط بوليستر اولا قيطان، كيكون قيطان رقيق. انا كنفضل هذا خيط بوليستر، كيعطي اللمعان ديالو، كيكون في الخدمة ديالو كيبقى يلمع، واخا شوية غالي في الثمن. المهم هو كيكون جوده كتكون زوينة وكيبقى يعطي اللمعان ديالو في الخدمة. من بعد ما سالينا الخيوط والكانفا، غادي نحتاجو ضروري هاد الخريسات هادو. هاهما كاين هاد الخريسات هذا بدي، وكاينين عاوتاني هاد الشكل هذا، هاد الصغيورين هادو كيتحلوا. وكاينين عاوتاني هادو حتى همايا، هادو ذهبيين، هادو فضيين صغيورين كيف كتشوفوا معايا هنا. كيف كتشوفوا معايا هنايا كاينين هاد الخريسات هادو ذهبيين كبار، وكاينين هادو فضيين كبار، وهاد الفضيين هادو اللي صغارين، فضيين صغار. وكاين عاوتاني هاد الخريسات هادو اللي cercle. كاينين اربعة اشكال، وكاينين عاوتاني اشكال اخرين عاوتاني بموديل اخر. بالنسبة للسدادات حتى هي فيها اشكال، كتشوف انت شنو بغيتي. كاين هذا الشكل هذا ديال هاد السداده هذه، كاين هادو اللي كيتخيطوا. كاين شكل اخر عاوتاني، فين هو؟ هادو نسي نوريهم لكم. هادو كيجيو ذهبيين وكيجيو فضيين حتى همايا. وكاين اشكال اخرى كثارين انواع واشكال. من بعد ما كندوزو هادو كيخصنا السنيسله ضروري منها، سنيسلات ولا العلاقة، المهم ضروري تكون ديال الصمطه. كتجي بهذا الشكل هذا. كاينه هاد السلسلة هذه اللي غليظة كيف كتشوفوا معايا هنا، هذه راه غليظة. وكاينه سلسلة اخرى بهذا الشكل هذا، نفس الموديل غير هذه رقيقه والاخرى غليظة، هذه هكا. وكاين عاوتاني هذا الشكل هذا اخر، هذه هكا ملويه، كتجي بهذا الشكل. كيف ما كتشوفوا معايا هاد السناسل هادو راه ماشي ديما كيكونوا ذهبية، راه كاينين حتى الفضيين فيهم. انا الفضيين ما بقاوش عندي، بقاو عندي غير هاد الذهبيين هادو. كيف ما كتشوفوا راه نفس الشكل غير الالوان كيختلفوا. وباش كنخدموا تيخصنا ضروري هادو. ها هي هاد الابره هادي كتكون ابره ديال البلاستيك، كتجي بهاد الشكل هذا. كاينه فيهم الالوان، كاين هادو وكاين عاوتاني ها هما هادو شوية كبار الحجم ديالهم، هادو كبار شوية الحجم على هادو. المهم راه نفس الخدمة كيخدموها. وهادو عاوتاني هاد مسيسكات الصغار باش كنشدو العبار ملي كنبغيو نسميتو نفينيو الخدمة ديالنا كنشدو بها العبار. كاين عاوتاني هاد الخريصات هادو باش كنديرهم ال design في الجناب. كاينه handmade، كاينه بالذهبي وكاينه بالفضي، على حسب الخدمة شنو خدمت، واش خدمتها بالذهبيه ولا بالفضي. هادو بجوج كيجيو. وكاين عاوتاني هاد التويشيه هادي ديال الغزالة la gazelle، حتى هي كتعطي ديكور. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كان فيه كاع les matériels اللي كنحتاجو باش نخدمو sac canvas. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا ب les j'aime و les commentaires. دمتم في امان الله، الى فيديو اخر ان شاء الله.